مرحبا بمتتبعي قناة قراويمات. إذا لازلنا في تصحيح سلسلة التمارين أو التمرين التطبيقي الدالة الخطية والدالة التألفية. Maintenant on corrige un exercice d'application pour les fonctions affines. تصحيح تمرين تطبيقي الدالة التألفية. Donc f et g deux fonctions affines définies par fx égale à moins 3x plus 5 et g moins 3 égale à 2, g moins 4 égale à 5. كنلاحظوا بأن عطاونا la formule de f وما عطاوناش la formule de g, عطاونا l'image de deux nombres par la fonction g. Calculons f de 1 et f de 5. هاد f de 1 كتسمى l'image de la fonction ou bien l'image de 1 par f. وهاد f de 5 كتسمى أيضا l'image de 5 par f. إذا باش نحسبوا صورة العدد واحد غنحتاج فقط la formule f de x. Voilà. Donc on a quoi? On a f de x égale à moins 3x plus 5. f de 1, c'est-à-dire je remplace x ici par 1. كنبدل هاد x بواحد ونضرب ونحسب فقط. C'est-à-dire moins 3 fois 1 plus 5. Je commence à effectuer la multiplication, c'est-à-dire moins 3 plus 5 égale à quoi? 5 moins 3 égale à 2. Alors quoi? Alors f de 1 égale à 2. C'est-à-dire l'image de 1 par f égale à 2. La même chose pour calculer f de 5, دائما كنرجع la formule. Je remplace x par 5. C'est-à-dire moins 3 fois 5 plus 5. نسبق الضرب. Moins 3 fois 5 c'est moins 15. Moins 15 plus 5. Et moins 15 plus 5, je calcule la différence. 15 moins 5 c'est moins 10. Alors quoi? لقينا بأن f de 5 égale à moins 10. C'est-à-dire l'image de la fonction, l'image de 5 égale à moins 10. Ok? Deuxième question. Déterminons la formule de la fonction g. إذا بغينا الصيغة ديال g. باش نحسب الصيغة ديال g غنحتاج لهاد العددين g de moins 3 égale à 2 et g de moins 4 égale à 5. Avant de commencer, راه عطونا في المعطيات g est une fonction affine. صنغد البالة ماشي linéaire. Ok? g est une fonction affine. فاش كتفكرنا هادي؟ كتفكرنا في ديك لا فورميل ax plus b. Alors, g les x s'écrit sous la forme g les x كتكتب على الشكل a fois x plus b. راه كاينه قاعده خاصه باش نحسب لا فالور دو a. اوكي on نطبق القواعد فقط. on a égale à quoi? Égale à g de x1 moins g de x2 sur x1 moins x2. اولا شنو كتعني هاد g de x1 moins g de x2 égale à x1 moins x2؟ نبداو نديرو واحد البيتيت فينيتر باش نفهمو مزيان. راه عطاونا g de moins 3 égale à 2 وعطاونا g de moins 4 égale à 5. راه g de x1 راه هاد moins 3 x1 يساوي moins 3 وهذا هو g de x1 وهذا هو x2 وهذا هو g de x2. اوكي؟ اذا هذيك جي دو اكس 1 موان اكس 2 هذاك ا كندير هكذا باش نديما التذكير باش ما نغلط. كيكون واحد الكسر كتكون هنا موان هنا كتكون 2 سور موان 3 2 سور موان 3 وهنا 5 سور موان 4 5 ورد البال فقط الاشاره. اذا هذه هي لا فالور دو ا يعني جي دو اكس 1 موان جي دو اكس 2 سور اكس 1 موان اكس 2. فوالا جي دو اكس 1 هو 2 ها هو حطيناه هنا موان هذا 5 ها هو حطيناه هنايا هذا g de x1 ها هو moins 3 x2 moins 4. اوكي اذا باش نختصر باش ما باقي نغلطوا اشنو تنجي ندير هنايا كندير واحد الكسر كندير موان كندير هنا 2 على ناقص 3 كنحطها هنا بالترتيب وهنايا 5 على ناقص 4 نحطها هنا بالترتيب ونحسب فقط. alors 2 moins 5 c'est moins 3 moins 3 moins 4 كتولي moins 3 plus 4 moins 3 plus 4 4 moins 3 c'est 1 moins 3 sur 1 c'est moins 3. ok إذا لقينا دابا a égale à moins 3 كنجي كنعوض g de x كانت ax plus b غنعوض a moins 3. alors quoi? alors g de x égale à quoi? moins 3x plus b. pour calculer maintenant de b بغينا نحسب b باش نحسب b خصني نتخلص من هاد x وهاد g de x. اوكي كنخدم بهادو اما g de moins 3 égale à 2 اللي كاين في المعطيات ou bien l'image de moins 4 égale à 5. Par exemple, g de moins 3 égale à 2. شنو كتعني g de moins 3 égale à 2؟ راه كتعني أن هذا هو x اللي كنعوضو هنايا، أوكي؟ وهذا هو g de x اللي كنعوضو هنايا. Alors quoi؟ Alors g de x قلنا g de x هو 2. J'écris 2 égale moins 3 fois x. x هو moins 3. أوكي نردو البال الإشارة فقط. Plus b.
moins 3 fois moins 3 c'est moins 9. إلا حولنا للطرف الثاني غادي تعطينا moins 3 fois moins 3 c'est 9. إلا حولناها هي moins 9. ناقص 3 في ناقص 3 كتعطينا 9. وإلا حولنا للطرف الثاني ناقص 9 زائد ب 2 ناقص 9 هي ناقص 7. إذا قيمة ب هي ناقص 7. وبالتالي جي لي إكس تساوي ماذا؟ AX يعني moins 3x moins B ولا plus B هي moins 7. Ok, هذه هي la formule de la fonction g de x. Donc question numéro 3, déterminer l'antécédent de 12 par f. يعني سابق العدد 12 ب f. يعني ما هو العدد الذي صورته 12 ب f. C'est-à-dire on détermine un nombre x dont l'image par la fonction f égale à 12. Ok, بحال هاد النوع من الأسئلة خصنا ننتبهوا ليه مزيان. هاد déterminer l'antécédent de 12 par f يقدر يطرح بصيغة أخرى. Déterminer le nombre x dont l'image est égale à 12 par la fonction f. Là, غادي نحتاجو la formule f de x. Et on a f de x égale à quoi? Égale, تعطات في المعطيات. Ok, f de x égale moins 3x plus 5. Moins 3x plus 5. Ok. ودونك هذاك العدد اللي الصوره ديالو كتساوي 12 راه سميناه اكس. الوغ كوا انا ما غاديش ندير اف دو 12، انا غندير اف دو اكس ايكالا 12. هنا فين غنحط 12 في الصوره، يعني العدد الذي صورته 12. l'antécédent égale à 12, c'est-à-dire le nombre dont l'image égale à 12. Maintenant كنعوض f de x par sa formule. alors كنعوض moins 3x plus 5 égale à 12. Je déplace 5 à l'autre côté avec changement de signe, c'est-à-dire moins 3x égale à 12 moins 5, c'est-à-dire moins 3x égale à quoi? 12 moins 5, c'est 7. Alors, x égale à 7 sur 3, et n'oubliez pas le signe moins. Moins 7 sur 3. إذا هذه الكتابة شنو كتعني؟ هذه الكتابة كتعني أن العدد صورة العدد ناقص 7 على 3 كتساوي 12. Voilà l'antécédent de moins 12, c'est-à-dire le nombre moins 7 sur l'image de moins 7 sur 3 égale à 12. Ok. Donc question numéro 4, déterminer l'antécédent de moins 5 par g. يعني غادي نبحث العدد الذي صورته ناقص 5 بالدالة g, c'est-à-dire سابق العدد ناقص 5 بالدالة g. اشنو غنحتاج la formule de la fonction g. Ok, voilà, on commence à corriger la question numéro 4. L'antécédent de moins 5 par g, on a g de x égale à moins 3 sur 5 moins x. Soit x, l'antécédent de moins 5 par g. اشنو كتعني هذه الكتابه؟ كتعني ان العدد الذي صورته ناقص 5 هو g، وهذاك العدد ما عرفناهش سميناه x. alors g de x égale à quoi? Moins 5. Ok, je remplace la formule g de x par moins 3x moins 7, c'est-à-dire moins 3x moins 7 égale à moins 5. Je déplace moins 7 à l'autre côté et je change le signe, c'est-à-dire moins 3x égale à moins 5 plus 7 égale à 2. Alors x égale à 2 sur 3, et n'oubliez pas le signe moins. Moins 2 sur 3. Ok, هذه الكتابة كتعني أن g de moins 2 sur 3 égale à quoi? Égale à moins 5. L'image de moins 2 sur 3, c'est moins 5. Ok, moins 5, c'est l'image. Et moins 2 sur 3, c'est l'antécédent de moins 5. Donc, question numéro 5. Dans un repère orthogonal, traçons CF et CG les représentations graphiques respectives de F et G. يعني CF هو التمثيل المباني للدالة F و CG هو التمثيل المباني للدالة G. F et G, ce sont deux fonctions affines. دوال تآلفية، وكنعرفوا أن الدالة التآلفية تمثيلها المبياني عبارة عن مستقيم لا يمر من أصل المعلم. دونك داكشي اللي غادي نديرو كمقدمة. دونك on a quoi? F et G, deux fonctions affines. Alors CF راه قلنا CF هو la courbe de F و CG هو المبيان ديال G sont des droites، يعني كلهم عبارة عن مستقيمات qui ne passent pas par l'origine. اوكي، l'origine هو أصل المعلم. وباش نرسم معلم كيخصوني جوج النقط.
راه بالنسبة للجي راه عطاونا جي دو موان 3 إيكال 2 جي دو موان 4 إيكال 5 و اف دو اكس عطاونا الصيغة. نبداو ب اف دو اكس. بالنسبة ل اف لا فونكسيون اف راه عطاونا اف دو اكس إيكال موان 3 اكس بلس 5 وراه حسبنا في السؤال الأول اف دو 1 اف دو 1 إيكال كوا موان 3 فوا 1 سي موان 3 بلس 5 سي 2. شنو كيعني هنا؟ كيعني أن النقطة التي أفصولها واحد وأرتبها جوج تنتمي إلى سي اف. إذا ها النقطة الأولى لقيناها. نقطة واحدة لا تكفي باش نرسمو هذا المستقيم، إذا خصها نقطة ثانية نحسبو مثلا اف دو زيرو. اف دو زيرو إيكال كوا؟ جو رومبلاس إكس باغ زيرو سيتادير موان 3 فوا زيرو بلس 5 هي زيرو بلس 5 هي 5 هي 5. إذا النقطة الثانية اللي هي أفصولها زيرو أوردوني 5 هذه هي النقطة الثانية تنتمي إلى سي اف. وفوالا لقينا دابا النقط ديال سي اف. بقاو لينا ديال جي. بوغ جي هذه راه سهلة، عطاونا جي دو موان 3 إيكال 2 الوغ النقطة موان 3 2 appartenant à CG وعطاونا جي دو موان 4 إيكال 5 الوغ النقطة الثانية هي موان 4 5 appartenant à la courbe CG. إذا غنرسم فقط معلم متعامد ممنظم، نمثل هاد النقطة مع هادي ونربط بيناتهم هذاك هو السي اف، ونمثل هادي مع هادي ونربط بيناتهم هذاك هو لا كورب جي. إذا نبداو بلا كورب دو لا فونكسيون اف. نمثل النقطة التي أفصلها واحد وأرتبها جوج والنقطة 0 5 ونربط بيناتهم هذاك هو السي اف. فوالا لو بروميي بوان 1 2 فوالا دوزيام بوان 0 5 0 5 يعني غادي تكون فوق محور الأراتب. فوالا لو كورب دو لا فونكسيون اف اللي سماوه في المعطيات سي اف. هذا لا كورب دو لا فونكسيون اف سي اف. اوكي. بالنسبة للثانية شنو عندنا فقط غادي نربط ما بين جوج النقط اللي هما النقطة الأولى موان 3 2 ها هي موان 3 2 هي هذه موان 4 5 موان 4 5 هي هذه غنربط بيناتهم وهذا هو لا كورب دو لا فونكسيون جي. هنا واحد البوتيت رومارك خرجوا لينا هاد المستقيمان متوازيان. غير ملاحظة فقط علاش خرجوا لينا متوازيان. غنرجعوا للصيغة. الصيغة ديال لا فونكسيون اف دو اكس هي موان 3 اكس وهذه موان 3 اكس. كنلاحظوا بأن لي دو فونكسيون اف اي جي اون لو ميم كويفيسيون، عندهم نفس الميل. وفاش كتذكرنا هذه الخاصية الا كان عندهم مستقيمان نفس الميل يعني مستقيمان متوازيان. يقدر يجي هنا يقول لي مثلا حل مبيانيا calculer ou bien résoudre graphiquement f de x égale g de x. نحل هذه المعادلة مبيانيا يعني حسب المبيان. ما معنى f de x égale g de x؟ يعني فين كيتلاقى f de x و g de x؟ واش f و g كيتلاقاو؟ إذا هادو ما كيتلاقاو وبالتالي المعادلة ليس لها حل. حتى إلا غادي نديرو الحل بالحساب راه كنديرو موان 3 اكس موان 7 إيكال موان 3 اكس بلس 5 هذا هو حل بالحساب. كنديرو المجاعيل في جهة والأعداد في جهة. غنديرو موان 3 اكس هاد موان 3 اكس إلا حولنا غتولي بلس 3 اكس إيكال 5 بلس 7. هادو عددان متقابلان مجموعهم صفر كتساوي 12. كنلقى واحد التناقض اختفى اكس وبقى تناقض. هادي راه امبوسيبل ليكواسيون نا با دو سوليسيون. دونك انتظرونا في فيديو موالي حول تصحيح سلسلة التمارين الدول الخطية والدالة التألفية وأيضا تصحيح الفرض الثاني. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة لفعل الجرس ليصلك جديد القناة ونتمنى لكم التوفيق وإلى فيديو موالي بحول الله.